عليكم السلام أحبتي، هذه الحلقة رقم 607 من برنامجكم عظات قرآنية، ونبدأ فيها مع الصلاة الشيطانيين العباسيين. آه، الجماعة الأمويين كانوا يقتلون وبيعتبروا نفسهم هم على الدين الصح، لكن لم يكونوا كهنوتا. الذي كانوا كهنوتا كانوا هم العباسيين. العباسيين توسعوا في موضوع الجبرية، يعني معناه اللي بيعملوه ده هو اللي ربنا عايزه. وأكثر من كده ابتدوا حتى قبل أن تقوم دولتهم ابتدوا يستعملون الأحاديث، يعملوا حديث وينشروه، ومن الأحاديث بقى تبشر بدولتهم القادمة. وبعد حتى لما دولتهم قامت اتعملت أحاديث بقى تقول لك تتكلم عن السفاح اللي هو أول خليفة، وتتكلم عن المهدي، وتتكلم يعني تذكر أسماء الخلفاء العباسيين بالاسم. وفي وقت الدعوة بتاعتهم هم أول ناس اخترعوا حكاية المهدي المنتظر، وقال لك ده هو المهدي الذي سيملأ الأرض عدلا بعد أن ملئت جورا وظلما. يعني الجماعة الأمويين ملوا الأرض ظلم، احنا بقى المهدي هيجي من عندنا اللي هو هيملأ الأرض عدلا. وقال لك المهدي ده هو الرضا من آل محمد، مش قالوا بالظبط هو مين، لأن هم الحقيقة هم سرقوا الدعوة من الدعوة الخفية اللي كان عاملها ابن محمد ابن الحنفية محمد ابن علي بن أبي طالب. سرقوها من حفيده واستغلوها، والناس مش عرفت بقى ان الموضوع ما هوش لذرية علي، لكن هو لذرية العباسيين. مش عرفوا ده الا بعدين. هم عملوا بقى شعار كده اسمه الرضا من آل محمد. والقائد بتاعهم اللي كان بيجمع الناس اللي هو أبو مسلم الخراساني. أبو مسلم الخراساني يقولون أنه هو في فترة الإعداد في خراسان وعمال بيحارب وبيستولي على البلاد من الأمويين. يقول قد قتل في دولته 600 ألف صبرا، يعني ما يقرب من مليون واحد قتلهم صبر، يعني يسيبهم ويحرسهم لغاية لما يموتوا. وكان راجل بقى برضه بتاع حديث. يقول لك ايه، خطب يوما اللي هو أو مسلم الخراساني، فقام له رجل فقال ما هذا السواد الذي أرى عليك؟ أنت لابس سواد ليه؟ وما كان شعار العباسيين السواد. فواحد قال له أنت لابس السواد ده ليه؟ فعلى طول أبو مسلم الخراساني قال حدثني أبو البير عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال دخل مكة يوم الفتح وعلى رأسه عمامة سوداء، وهذه هي ثياب الدولة، يا غلام اضرب عنقه. يعني على طول راح عامل حديث وهو كده مرة واحدة، واتخذ من هذا الحديث بقى فرصة ان ايه يقتل هذا الرجل اللي بيسأله مجرد سؤال. وابتدوا بقى ينشروا، يقول لك كان بدء ذلك ان رسول الله اعلم العباس بن عبد المطلب ان الخلافة تؤول الى ولده الى اخره. يعني النبي لم يكن يعلم الغيب، لكن هو دي الدعاية بتاعتهم قبل ان تقوم دولتهم. وبالتالي بقى هم اعتبروا أنفسهم خلفاء الله في أرضه والمتصرفون. ده الكهنوت يعني السياسي الديني. وعشان كده أول خليفة عباسي اسمه السفاح. السفاح لأنه هو قتل آلافا من الناس. وهو بقى هو بيعمل كده وبيعتبر نفسه هو ده بقى اللي هو موكل من الله سبحانه وتعالى أن يفعل هذا. يعني هو عبد الله اسمه عبد الله بن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس. تقول الرواية لما ولي الخلافة خرج يوم الجمعة، شوف بقى، فصلى بالناس ثم قال في خطبته الحمد لله الذي اصطفى الإسلام نفسي وكرمه وشرفه وعظمه واختاره لنا وأيده وجعلنا أهله وكهفه وحصنه والقوامين به والذائبين عليه والناصرين له وخصنا برحم رسول الله وانبتنا من شجره إلى آخره إلى آخره إلى آخره. فلما قبض الله مش عارف إيه ومش عارف إيه إلى آخره إلى آخره. وبعدين في الآخر قال لهم يعني وأنا السفاح المبيح الثائر المبير. يعني ربنا اختاره
وبيقول لك أنا السفاح المبيح الدماء يعني. الثائر المبير يعني اللي بيبور اللي بيدمر. وبعدين وده كله باسم الله سبحانه وتعالى، استغفر الله العظيم. وقال في نفس الخطبة والله إن والله ما خرجنا لنكثر لجينا ولا لجينا يعني فضة يعني ولا قيانا ولا نحو نهر، وإنما خرجنا الأنفة من امتزازهم لحقنا، وقد كانت أموركم ترمضنا، يعني أنتم كنتم صعبانين علينا، لكم ذمة الله وذمة رسوله وذمة العباس أن نحكم فيكم بما أنزل الله ونعمل بكتاب الله ونسير فيكم سيرة رسول الله، واعلموا أن هذا الأمر فينا ليس بخرج منا حتى نسلمه إلى عيسى بن مريم، يعني لغاية آخر قيام الساعة في عصرهم بقى، في اعتقاد بأن عيسى سيرجع قبيل قيام الساعة. يعني هو طبعا بيعد بالعدل، لكن هو أكثر واحد كان ظالما، يكفي اسمه السفاح. ده خطاب العرش. تقول الرواية ثم نزل أبو العباس وداود أمامه حتى دخل القصر فأجلس أبا جعفر وأخذ البيعة على الناس في المسجد، يعني البيعة في المسجد. وبعدين فلم يأخذه حتى صلى بهم العصر ثم المغرب وجنحهم الليل فدخل، يعني قعد صلى بهم الظهر العصر صلى بهم المغرب وبين دخل بقى بعد ما خلص. ده كله سنة 132. في معركة الذاب اللي انهزم فيها مروان بن محمد آخر خليفة أموي، والقائد العباسي اللي هزمه كان اسمه عبد الله بن علي اللي هو عم الخليفة السفاح. كان يقاتل وهو يقول يا ربي حتى متى نقتل فيك، يعني لو هتبقى نقتل فيك. وبعدين بعد لما هزم عبد الله بن علي، لما هزم مروان بن محمد، انتهب المعسكر بتاعه. تقول راح بعت القائد العباسي قال سر في اصحابك اللي قاموا معسكر فاقتلوا من اخذ الى اخره. المهم ان هو تقول الروايه وكتب يومئذ عبد الله بن علي الى السفاح اللي هو الخليفه بالفتح وحوى عسكر مروان بما فيه فوز به سلاحا كثيرا واموالا، هو اهم شيء الاموال. فلما اتي السفاح بالكتاب صلى ركعتين وامر لمن شهد الوقعه ب500 دينار ورفع ارزاقهم الى 80، يعني رزقهم يعني المرتبات بتاعته. وهرب مروان فطارده العباسيون حتى مصر، وقدم مطارده في مصر في صعيد مصر صالح بن علي العباسي، وارسل فرقه يقودها الحسن بن قحطبه تقول ومضى صالح ومعه في طلبه الى الصعيد، وساروا حتى ادركوه بقريه من قرى الصعيد تسمى بوصير في اخر الليل، وكان نزل بقى في كنيسه ومعه حرمه وثقله ويعني امواله يعني. ودارت معركه انتهت بقتل مروان تقول واثخنته الجراح وحمل عليه رجل فقتله واحتز راسه. وبعدين وامر حسن بن قحطبه القائد وقتها باحضار بنت مروان الكبرى فوضع رأس أبيها في حجرها تقول الرواية فأجلسها وضع الرأس في حجرها فصرخت واضطربت، فقيل له ما حملك على هذا، انت عملت كده ليه؟ قال كفعلهم بزيد بن علي حين قتلوه فانه جعلوا رأسه في حجر زينب بنت علي، يعني زي ما عملوا قبل كده احنا نعمل. وبعث برأس مروان إلى صالح بن علي، فصالح بن علي نصبها على باب مسجد دمشق وبعث به إلى السفاح. وبعدين لما وصلت إلى السفاح الرأس، فالشيخ السفاح اللي هو الخليفة فلما رأوه سيدا ثم رفع رأسه وقال الحمد لله الذي أظهرني عليك وأظهرني بك ولم يبقى ثأري قبلك وقبل رهتك أعداء الدين. طبعا دول ناس مفترين ودول ناس مفترين، وكل واحد منهم هو بيحتكر الدين. طبعا ده دين شيطاني وده دين شيطاني، ده صلاة شيطانية وده صلاة شيطانية. أهلا وسهلا بكم أحبتي، برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.